حسن. طب بص، انت خلاص ربيتهم، تعالى بقى خد معايا عز ابوك. طب انت رايح فين؟ طب فهمني رايح فين؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. يلعن أبو الفلوس اللي هتخلي الإخوات ياكلوا بعض. مش قلت لك هيذبحوا بعض بعد موت أبوهم؟ غالي كان دايماً يقول لي كده. بعد أبوه ما يموت سعد ورزق هيعلقوا المشانق لحسن عشان مش شقيقهم وشايفينه واكل حقهم. هو لولا حسن كانوا شافوا خير. واحنا هنطلع من المولد بلا حمص بعد ما يعرفوا انها سقطت، واكيد الضابط هيقول لهم. انا المهم عندي ان بنتي جنبي. وانا المهم عندي حق بنتي. يعني عايزانا نعمل ايه يما؟ احنا نفضل قاعدين هنا ما نتحركش، لا يبيعوا البيت وما نطولش ولا مليم. على اذنكم انا داخل انام. اهو انت كده ما خدش منك لا حق ولا باطل.